اخر مرة انت وابو شعيل تسوون برامج، خلوا لنا فرصة، احنا مذيعين ما جينا ناشبناكم بالمسرح. وانا المرة هذه وماشي ترى خفيف. السر البير يروي كل اهل حتى اللي مار. لا بس انا اخش الاسرار بير فاضي. قدرت اثبت نفسي ولله الحمد مع الفريق اللي اعمل معاه في رمضان اكثر من سنة، 8 سنين. الله، شو اللي الله بالموضوع؟ وين الله بالموضوع؟ مسكين مغمض عيني ومسوي شرين بقذلتي تحتها. وين الله بالموضوع؟ مو الله. قبل لا تجي انت نزلت الله يستر انا رايح حق دعواتكم لي وانا رايح. صح صح صح، كتبت بتويتر الله يستر لا يحقطني. تلتقون مع العونان ان شاء الله يا رب على خير في عزيمة العونان. تصبحون على خير. شكرا ومع السلامة.